اللهم اجعلنا من المستغفرين. قولوا آمين رب العالمين. اكو قاعدة خليها عندك بالحياة، قاعدة: من يحترمني احترمه، ومن لا يحترمني لا أبالي به كائنا من كان. ابني رب نفسك على هاي القاعدة. لو يحمل ما أدري شنو من عنوان، ما دام ما احترمني ما إلى يمي شنو، كل احترام. علي بن أبي طالب عليه السلام يقول: عجبت لقوم إذا احترمتهم احتقروك، وإذا احتقرتهم احترموك. هذا الإسلام ما يريدك تنشأ عليه أبدا. الإسلام يقول اللي يحترمك احترمه. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ من تقول لي حذرني سيد، أحذرك من طبقة من الناس، ذولا در بالك تدنيهم. شوف، صدقني اللي تمد له ايدك ويعضها بنفس الفم يقبل قدم من يركله. اللي تمد له ايدك ويعضها، تنطيه الطيب يرد لك اياه شر. هذا بالدارج العراقي من الدورة وين تلقى؟ تلقاه يقبل أقدام اللي يدوسون على رأسه. هسه وصلت الفكرة لولا؟ ذولا در بالك منهم، در بالك تحترم هيك إنسان. الإنسان اللي يدنق على حذاء اللي يدوسه ويبوسه ويعض الإيد اللي تنمد له، هذا در بالك تحترمه أو تدنيه أو توقره، لأن هذا أنت مثل اللي ينفخ بجرة مكسورة، إيش قد ما تنططيب أبدا ما يغزر ولا يفيد. دول أحذرهم، دول أتباع الشيطان. الإسلام ما يربي الإنسان أبدا على هيك نمط، يربيه على الاحترام. احترم تحترم. نعم.